السلام عليكم شباب. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بس نورنا على هاي الحلقة. السلام عليكم اخواني، مساكم الله بالخير جميعا. اخواني، هاي الحمراء طيرة اخونا الحجي حسن. هاي الحمراء طيرة الكبيرة اللي شافت بالهويات اللي فاتت، كذا هوية شافت بيها. نثية مو سهلة هاي اخواني، لوتها طيب، محامها طيب، جسمها طيب. انا شايفه بالهوى السامت اللي صار يوم اللي قبل 3 ايام 4. لوتها طيب، الله شاهد، قومتها بسهاله، محامها طيب، لوتها خوات. ورجعنا شفناها في الشمال امس، شاف هذا الزلمه وصار المفاوضات عليه وكذا، بس اليوم عاود عليه. اليوم شاف طيار بعد طير للامانه، وحضور هذا الجمهور كله، وصارت بسعر طيب كلش، 2 مليون كاش، ويستاهل مهند. امانه هاي النثيه مو سهله، الله شاهد. وهذا الزلمه كذا طير جايين ذكر، اول اللي داعمين واول اللي فايتين على هذا الحمام الزين اللي جاي يتداول الطير هذا الزلمه، الله شاهد. وهاي النثيه ان شاء الله طير برج هذا الخير ان شاء الله. ان شاء الله تنتهي، تستاهل. شفناها شوفه راقي، هو خفيف 30 25، يعني هو خفيف كلش عليه، مثل ما راح تطلب، ولوتها طيب. يستاهل ما يستاهل. الله يوفقك. الله يوفقك. للامانه احرجنا هذا الزلمه اكثر من اللزوم، والله العظيم طحنا برقبته وما قصر. ما شاء ما شاء الله هاي نتيجة، ان شاء الله هاي النتيجة تنذكر عندي ان شاء الله، راح يكون بحله ويستاهل المذنب. هاي ناقة الحمر اللي انذكر عندي، وانا شفت الشوفه طيبه، واليوم عاودت عليها نتيجة مستاهل. طارت الهواء 60 55. طيب السامت هاي اليوم الهواء عشرينات، طارت ثلاث طير. للعلم انا هاي النثيه على.